ثناء على المرأة، أثنى الله على المرأة بإخباره سبحانه وتعالى عنها بأنها جاءت تمشي على استحياء. اسمع ماذا قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه فيما رواه ابن أبي حاتم في كتابه التفسير بإسناد قال عنه الحافظ بن كثير إسناد صحيح. قال عمر رضي الله عنه: جاءت، ليتكم تكتبون الكلام جميل والله، قال: جاءت تمشي على استحياء قائلة بثوبها على وجهها. جاءت تمشي على استحياء قائلة بثوبها على وجهها. قائلة هنا إطلاق القول، والمراد إيش؟ الفعل. قائلة بثوبها أي جعلت ثوبها على وجهها، تغطي وجهها، رجل أجنبي عنها. هذا فيه أن تغطية الوجه عن الرجل الأجنبي أيضا من ذلك الزمان، وأن المرأة تغطي وجهها عن الرجال الأجانب حتى في ذلك الزمان.